السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنشوفو الميثود الثانية ديال الفي ال اس ام. دونك في لا فيديو اللي فات شفنا الميثود الاولى اللي كتخدم من 2 أس 0 حتى 2 أس 7. دونك دابا غنشوفو في هاد لا ميثود غنشوفو 2 أس 8 2 أس 9 2 أس 10 فما فوق 11 12 الى اخره. فوالا دونك عندنا لادريس ريزو هي 172 16 00 16. دونك دابا هذه هي الطريقه باش نخدمو في هاد لا ميثود الثانيه. كنخدمو ب2 أس ان ناقص 8. دونك هذه هي الان. دونك عطينا اكزومبل هنا. دونك عندنا 2 أس 12. دونك 2 أس ان هي 12 ناقص 8 ايكالا 2 أس 4. دونك هاد 2 أس 4 هي اللي غنخدمو بها هنا في هاد السوريزو، في هاد السوريزو الثاني. فوالا حنا غنشوفو هادشي اون ديتاي ان شاء الله. دونك عندنا لي اوت، عندنا 4000 اوت، عندنا 1000 اوت، عندنا 250 اوت، عندنا 40 اوت، عندنا جوج ديال لي اوت. دونك 4000 اوت غنجبدوها غنمشيو عند 4096. دونك القاعده تقول اكبر من او تساوي العدد ديال لي اوت. دونك 2 أس 12 ايكال 4096. 4096 ناقص جوج ايكال 4094. 4094 اكبر من 4000. فوالا غنشدو 2 أس 12. دونك 1000 غنمشيو عند 2 أس 10. 2 أس 10 ايكال 1024. 1024 ناقص جوج ايكال 1022. دونك 1022 اكبر من 1000. دونك غنشدو 2 أس 10. دونك 250 غنشدو 2 أس 8 لحقاش 256 ناقص لنا جوج اكبر من 250. دونك 40 غنشدو 2 أس 6 لحقاش 64 ناقصنا منها جوج اكبر من 40. فوالا وجوج غنسدو 2 أس 2 ناقص جوج ايكالا جوج. دونك جوج اكبر من او تساوي 2. دونك تساوي 2. فوالا سلاش كيفاش كنخرجو سلاش ولا الماسك. دونك كنديرو هاد كنديرو 32 ناقص الان. دونك 32 ناقص 12 ايكالا 20. 32 ناقص 10 ايكالا 22. 32 ناقص 8 ايكالا 24. 32 ناقص 6 ايكالا 26. 32 ناقص 32 ناقص جوج ايكالا 30. فوالا دونك دابا غنمشيو لادريس ريزو. لادريس ريزو عندنا هي 172 16 00 16. دونك غنحطو لادريس ريزو 172 16 00. فوالا بروميير ادريس اللي هي ساهله كنزيدو 1 72 16 0.1. فوالا دونك دابا غنخلي كيما الميثود الاولانيه اللي شفنا في لا فيديو اللي فات. غنخليو ديغنيير او لادريس دو ديفيزيون حتى تنخرجو هاد الريزو، لادريس ديال هاد الريزو. فوالا كيفاش غنخرجو دابا غنخدمو لا ميثود. دونك غنديرو 2 أس ان ناقص 8. دونك 2 أس ان اللي عندنا حنايا هي 12. دونك 12 ناقص 8 ايكالا 4 هي 2 أس 4. دونك 2 أس 4 ايكالا 2 أس 4 ايكالا 16. دونك 2 أس 4 ايكالا 16. دونك هاد 16 هي اللي غنزيد في الاوكتي ديالي هنايا. فوالا هي 172 16 0. فوالا 16 0. دونك لادريس بروميير ادريس هي 172 16 1. فوالا دونك دابا غنجبدو الديغنيير ادريس و لادريس دو ديفيزيون. قلنا ادريس دو ديفيزيون تنقصو منها واحد. دونك الا نقصنا من هاد لوكتي واحد دونك غادي تولي هنا 255 لوجيك. غتولي 255 هنايا وهنا غتولي 15. فوالا لادريس ريزو لادريس دو ديفيزيون عفوا 172 16 15 255. فوالا دونك ديغنيغ ادريس غنقصو من لادريس دو ديفيزيون واحد اللي هي 172
ستاش، خمسطاش، 254. فوالا. دونك غنمشيو لهاد الريزو الثاني. دونك عندنا 2 أس 10. دونك 2 أس 10 غنديرو 2 أس 10 ناقص 8. دونك 2 أس 10، 10 ناقص 8 هي 2. فوالا. دونك هي 2 أس 2 إيكالا 4. دونك غنزيدو 4 على هاد 16 هادي. فوالا هي 20. 172 16 20 0. بروميير ادريس لي سهلة نزيدو 1. 172 16 20 1. فوالا. غنجبدو الديغنييغ نجبدو الديفيزيون الاولى. الديفيزيون كما قلنا تنقصو من هذا 1. دونك الا نقصنا من هذا 1 غتولي 19 وغتولي هنا 255. دونك هي 172 16 20 لا عفوا 19 255. فوالا. دونك الديغنييغ ادريس غنقصو من لادريس دو ديفيزيون 1 اللي هي 172 16 19 254. فوالا. دونك غنمشيو لهاد لادريس لهاد لي اوت ديال 40. دونك ديما كنخلي الديغنييغ ادريس و لادريس دو ديفيزيون حتى تنخرج هاد غير سو ريزو اللي من تحت لادريس اللي بغيت نكملها. فوالا. دونك دابا غادي نمشيو عند 2 أس 8. دونك دابا كاينه واحد القاعده. دونك حنا قلنا هاد القاعده هادي كتخدم مع 2 أس 8 والفوق. الا كانت 2 أس 7 كنخدمو بلا ميثود الاولانيه اللي شفنا في لا فيديو الاولاني. دونك دابا عندنا 2 أس 8 باقي غادي نخدمو بلا ميثود الثانيه. دونك غنخدمو بلا ميثود الثانيه. دونك هي 8. دونك غنطبقو القاعده 8 ناقص 8 8 ناقص 8 إيكالا 0. دونك 2 أس 0 إيكالا 1. دونك فوالا هي هادي. دونك غنزيدو 1 على هاد 20 هادي. دونك هي 172 16 21 0. دونك البروميير ادريس هي 172 16 21 1. دونك غنجبدو الديغنييغ ادريس و لادريس دو ديفيزيون من خلال هاد لادريس هادي. دونك 172 غنقصو. دونك نخرجو لادريس دو ديفيزيون الاولى. دونك هي 172 16 16 20 255. فوالا. 172 16 20 254. فوالا. دونك دابا وصلنا لا ميثود اللي شفنا في لا فيديو الاولاني. دونك 2 أس 8 قلنا راه كتخدم مع الميثود الثانيه، والميثود الاولى كتخدم من 2 أس 0 حتى ل 2 أس 7. الا كانت 2 أس 8 كدير هاد لا ميثود هادي هاد الطريقه. كانت 2 أس 7 ولا أس لتحت كتخدم بلا ميثود العاديه. دونك دابا غنحسبوا هاد الوقت شحال جايبه غنحطوها نيشان. دونك 2 أس 6 شحال جايبه 2 أس 6 جايبه عفوا. دونك 2 أس 6 جايبه 64. دونك دابا غنزيدو 64 على 21. دونك 21 نزيدوها 64 إيكالا 85. دونك هي 172 16 21 نزيدها. دونك هي 85 85.0. دونك فوالا نكملو. دونك هنا دونك عندنا سلاش 30. دونك عندنا سلاش 30. دونك غنزيدو في لوكتي الاخراني. دونك هنا ملي كنا في سلاش 26 تنزيدو في هاد لوكتي. ملي كنا في سلاش 24 تنزيدو في هاد لوكتي. 24 داخله في هاد لوكتي. دونك سلاش 22 داخله في هاد
8 و8 16 داخله في هاد لوكتي. فوالا 20 داخله في هاد لوكتي. دونك تنشوف سلاش فين داخله عاد نزيد داكشي اللي حسبت. فوالا دونك هنا غتبقى هي 21 جوج أس اللي هي 64. فوالا دونك دابا غنخرجو ديغنييغ ادريس و لادريس دو ديفيزيون. لادريس دو ديفيزيون نقصو من هذا واحد، دونك غتولي هي 172 16 21 63 و ديغنييغ ادريس هي 172 16 21 62. فوالا دونك دابا غنعتبرو ان بحال عندنا واحد السيري بحال عندنا واحد الاوت وحده اخرين بحال جوج. فوالا دونك جوج ايكالا جوج أس جوج. دونك دابا هذا ما تيكونش عندنا، دابا نديروه غير باش نخرجوا دوك الديغنييغ ادريس و لادريس دو ديفيزيون اللي بقاو لينا. فوالا دونك هي سلاش 30. دونك دابا غنزيد جوج أس جوج اللي هي 4 غنزيدها على هادي غتعطيني هي 172 16 21. دونك جوج أس جوج اللي هي 4 اللي هي 68. فوالا دونك هنا البروميير ادريس عادية 172 16 21 65. فوالا دونك دابا غنقصو من هادي للديفيزيون واحد باش نخرجو الديفيزيون غنقصو واحد من هنا غتعطينا الديفيزيون. دونك هي 172 16 21. دونك غنقصو واحد اللي هي 67. فوالا 67. دونك ديغنييغ ادريس غنقصو واحد من الديفيزيون 172 16 21 66. فوالا دونك هذا دابا تنحيد، دونك هذا مبقاش خدام لي دابا. درناه باش نخرجو لادريس ديغنييغ ادريس و لادريس دو ديفيزيون. فوالا دونك هادي هي لا ميثود الثانيه اللي ما كديش لينا الوقت بزاف، عكس لا ميثود ديال البناء. فوالا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.